في قاعدة أو ظاهرة بيسموها تأثير دانينج كروجر. القاعدة دي بتقول إنه أو دانينج كروجر ده اللي هو الطبيب النفسي بيقول إنه المشكلة الرئيسية في العالم الحديث إن الجهلة والأغبياء يثقون بأنفسهم تمام الثقة، بينما العلماء والأذكياء مترددون يملأهم الشك. عاوز يقول في شرح هذه الظاهرة يعني إنه الشخص الجاهل أو قليل الخبرة والمهارة أو قليل المعرفة بمجال معين دايما بيبقى شايف نفسه أعلى من مستواه الحقيقي، ودايما بيبقى بيميل إلى إنه يقدر مهاراته تقدير أعلى من الحقيقي بكتير، وده بيوقعه في وهم الأفضلية والتفوق في الموضوع دوت. بينما الأشخاص الأذكياء والأكثر خبرة ومعرفة بأمر ما يعتقدون أن مستواهم أقل من مستواهم الحقيقي، ويعتقدون أن الأشياء التي يعرفونها أو يفعلونها بسهولة هي بالضرورة سهلة، وسهل أن الناس تتعلمها وتعرفها يعني. لذلك بيميلوا أكثر إلى التواضع والتردد والشك في معلوماتهم باستمرار، علما منهم كلما زادوا في العلم والخبرة أنه دايما هناك من هو أعلم منهم. الحقيقة المقدمة اللي أنا قلتها دي دلوقتي اولا عاوز يعني اعرف مدى اتفاق حضرتك مع الظاهرة او التأثير دوت ايه؟ لا طبعا هي يعني نقطة كويسة جدا حضرتك أثرتها، إن فعلا الناس كل ما بتزيد في العلم وكل ما بتكبر في القيمة وكل ما بتزيد تواضعا يعني. بينما الناس اللي هي ما بتعرفش أو لسه بتبتدي أو كده، اللي عارف اللي هو يبقى داخل فارد صدره. تمام مظبوط. داخل فارد صدره طبعا. فطبعا كل الناس ما بتكبر، لا طبعا يعني اساتذتنا الكبار اللي احنا نعرفهم متربيين على ايديهم، لا كلهم يعني سماتهم الاساسيه التواضع. تمام كتير منهم يقول لك ما اعرفش، او لا انا لازم ارجع اقرا واقول لك تاني. تمام. يعني فبتاخد حتى منه المعلومه، خلاص هي زي ما هو قال لك كده هتبقى كده فعلا. هو ده بالذات اللي انا عاوز اتعرض له يعني. انا اقل من ان انا اقيم حد او اقول عليه انه قليل الخبره او جاهل او لكن زي ما حضرتك قلت دلوقتي اساتذتنا اللي اتعلمنا منهم دايما لما تيجي تساله سؤال فيقول لك اعتقد كذا او الافضل كذا او خلينا نشوف اذا كان هرجع ممكن اتاكد اكيد. لكن دايما الشخص اللي هو دايما في قاعده او حكمه بتقول كلما زاد علمك كلما قل انكارك، وكلما قل علمك كلما زاد انكارك. يعني انت لو عندك خبره قليله او علم قليل فبتقول ايه، لا دي غلط، لا دي غلط. لكن كل ما بتكبر في العلم بتعرف ان دي مش غلط ودي مش غلط ودي مش غلط، بس دي افضل من دي ودي افضل من دي. موضوع السب سبيشاليتي او التخصص الدقيق اعتقد ان هو دلوقتي بقى سمة من سمات العصر اللي احنا عايشينه. طبعا يعني ما بقاش في حاجه دلوقتي اسمها بتاع كله. ايوه اللي هو بطن جراحه نساء اطفال. والناس من 50-60 سنه كانت متقبله دوت وبتتعامل معاه بشكل عادي جدا. اما دلوقتي طبعا مش مقبول انه يكون في دكتور كاتب على عيادته كده او بيتكلم عن نفسه او بيقدم نفسه للناس انه هو مالتي تاسك، يعني بيشتغل كذا تخصص مع بعض. مش بس كده كمان، لا ده التخصص الواحد بقى ينقسم الى تخصصات فرعيه. اول سؤال عندي في هذه النقطه، اولا راي حضرتك ايه بالنسبه لموضوع السب سبيشاليتي عموما؟ ثانيا هو بالنسبه للمريضه في تخصصنا مثلا، يعني بالنسبه للمريضه هو افضل ولا الافضل ان المريضه تروح من الاول كده الدكتور من بابه وبيشتغل كل حاجه؟ راي حضرتك ايه في ده؟ يعني بص، طبعا هو الفكره ان الطب تشعب بشكل رهيب جدا. يعني زي ما حضرتك تفضلت وقلت ان زمان كان حد ممكن يشتغل بطنه ونساء تروح له الحكيم. تمام. الحكيم ده يعالج اي حاجه، وكان فعلا كان عندهم القدره دي. تمام. الطب ما كانش متشعب بالشكل الفظيع اللي هو فيه النهارده. تمام. انما النهارده مثلا لما نيجي حاجه زي تخصص زي امراض النساء والولاده، لا يعني في طبعا تخصصات او سب سبيشاليتيز كتيره جدا. منها مثلا ناس متخصصه في طب الجنين، في ناس متخصصه في الحقن المجهري، في ناس متخصصه في المشيمه المتقدمه، في ناس متخصصه في جراحات المناظير. طبعا عشان واحد يقدر يلم بكل ده ويكون متميز في كل ده شبه مستحيل، يعني محدش يقدر يعمل كل حاجه. فاللي بيعمل كله يعني طبعا غالبا مش يكون متميز في اي حاجه. هو ممكن يعملها بس الحاجات اللي هي السهله البسيطه. انما لو دخلنا في تفاصيل اكتر، لا لازم الحد المتخصص ده. يعني انا مثلا راجل بشتغل شغلي الاساسي العقم وحقن المجهري والحاجات دي. لما تقولي على حاجه النهارده زي طب الجنين، لا ببعتها للمتخصص في ده اللي انا اعرف هو هيدي المريضه افضل حاجه. لما تقولي مثلا النهارده في مشيمه ملتصقه وسابقه الجنين وكده وفي ريسك جامد قوي على المريضه،
لا، في ناس متخصصه بتشتغل الحاجات دي احسن مني. انا لو هعمل ده مره في سنه، هو بيعمل 3 مرحلات كل اسبوع يعني. فطبعا خبرته والخدمه اللي بيقدمها المريض اعلى بكتير قوي من اللي بيديها لها لحد مش متخصص. ففي الجنرال اللي هو النساء والولاده اللي كل الناس بتشتغله، اللي هي الولادات السهله ما فيهاش مشكله، مشاكل الست الطبيعيه زي مثلا التهابات او في ورم ليفي او حاجات من هذا النوع. وفي حاجات متخصصه يعني. ونوصل الحاجات المتخصصه دي لا، لازم حد يكون قضى يعني وقت معين وقضى تدريب معين في الحكايه دي، بحيث ان هو يقدر يؤدي الخدمه زي المفروض تتادى. يعني زي ما حضرتك بتقول طبعا هو مش موضوع دراع وخلاص. تمام. تمام. او عارف يعني في حاجات مثلا اقول لك ابقى اكلم حد في التليفون اساله، يعني ما فيش حاجه اسمها كده. يعني تمام. الواحد يا اما بيعرف يعمل حاجه او ما بيعرفش يعمل حاجه. تمام. تاكيدا على كلام حضرتك، انا كنت قريت قصه كده بتاعت برضو طبيب نفسي امريكي بيذكرها، اسمه جاري كلاين. هو طبيب نفسي امريكي مشهور جدا وله مؤلفات كتير قوي. بيحكي قصه ممرضه متخصصه في الاسعاف، ومش الاسعاف بس، لا، الاسعاف بتاع حالات القلب. يعني هي بتبقى موجوده على طول في عربيه الاسعاف اللي بيروحوا يستقبلوا الحالات بتاعه القلب. الممرضه دي وهي قاعده في تجمع عائلي كده، بصت لحماها كده وقالت له انت كويس؟ انت فيك حاجه؟ فهو رد عليها بهزار، قال لها انا احسن منك، انت اللي فيك حاجه. بعد شويه قالت له نفس الكلمه تاني، ومصممه ان هو في حاجه مش مظبوطه. القصه بتنتهي انه بعد ساعه ونص بيكونوا جوه المستشفى، وبيتنقل تيرشري سنتر، يروح مستشفى اكبر على طول، تقريبا راح بالطياره او حاجه زي كده، واتعمل له عمليه جراحه قلب. واللقطه اللي هي بصيت له فيها وشافت ان هو في حاجه متغيره دي، كانت سبب في انقاذه من موت محتم. فاللي انا عاوز اقوله تاكيدا لكلام حضرتك، ان الممرضه دي لما سالوها بعد كده هو انت شفتي ايه على حماكي خلاكي تعتقد ان هو في حاجه، برغم ان هو قاعد معاكم وبيضحك وبيهزر مفيش مشكله خالص. فهي كان ردها جميل جدا، قالت هو انا ما شفتش حاجه معينه عليه مرضيه، بس انا من كتر ما شفت حالات القلب واحنا بننقلها في الاسعاف، انا حسيت ان هو شبه الحالات دي، او شكل وشهم واحنا بنتحرك في الاسعاف، حسيت ان هو وشه، ملامح وشه، تعبيراته شبههم. فده خلاني بدون ما اقيس ضغط، اشوف نبض، اعمل اخد مثلا علامات حيويه او اي حاجه، احس احساس انه في حاجه. هو ده من وجهه نظري فايده السب سبيشاليتي، انه بعد شويه الشخص او الطبيب اللي هو متخصص في حته معينه بيشتغلها لا اراديه، يعني من كتر ما شاف حالات فخلاص الوقت بتاعه في التشخيص، الوقت بتاعه في العلاج، الكومبليكيشن اللي بتطلع من شغله، صنعته بالظبط كده، هي بقت صنعته بتبقى اقل كتير جدا من لو هو بيشتغل كل حاجه. فبالتالي هو مش هيبقى في كل، لو هو بيشتغل كل حاجه فهيبقى في كل حاجه بنسبه 30% 40%. اما لو بيشتغل حاجه واحده فهو بعد شويه ممكن يبقى سهل قوي انه يكون فيها نسبه اجابته مثلا 90 و95 و99%. لا انا موافق جدا حضرتك. وبعد كده النقطه اللي حضرتك اثرتها بتاعت الممرضه دي، هي دي حاجه فعلا حقيقيه. يعني عارف برضه الممرضات زينا، في ممرضه بتشتغل كل حاجه، وفي ممرضه لا بتشتغل في عياده حقن مجهري، في ممرضه بتشتغل في عياده قلب، في ممرضه بتشتغل في عياده طب جنين. مع الوقت طبعا هي بتبقى متخصصه برضه. تمام. يعني انا اعرف ممرضات كتير جدا بنشتغل معاهم وكده، ومن كتر خبرتهم في اطفال الانابيب هم النهارده بيعلموا دكاتره فعلا. تمام. من كتر ما هم يعرفوا يعني. فالتخصص حاجه مهمه سواء للدكاتره او الممرضات او للتيم كله حتى. يعني عارف التيم كله من اول الراجل قاعد في الريسبشن لحد الممرضه لحد المحاسب، يعني كل التيم ده بيخدم حاجه معينه. مظبوط. فهو الناس كلها سب سبيشالايز في الحته دي. حضرتك تقصد ان حتى الوظائف المساعده كمان فيها سب سبيشاليتي، اللي بيتعامل في مركز حقن مجهري غير اللي بيتعامل في مركز ولاده او في مركز اورام او كده. يعني الخدمه كلها بتساعده تمام. واللي بيتعامل في مستشفى ولاده ما ينفعش يتعامل في عياده حقن مجهري، لا هو محتاج حاجات تساعده. طيب ننطلق بقى، طالما دخلنا في مساله التخصص الدقيق، بيتقال دايما هندخل في مواضيع شائكه بقى، انه الحقن المجهري الليرنينج كيرف او منحنى التعليمي بتاعه قليل، غير المناظير، غير الاورام، غير الحاجات دي اللي بتحتاج فتره كبيره ان انت عشان تعرف تجيد هذه المهاره. فبالتالي بتلاقي زملاء كتير جدا سنهم صغير وقد تكون خبرتهم صغيره، كاتبين على عياداتهم على طول الحقن المجهري الحقن المجهري الحقن المجهري، على اعتبار ان التخصص دوت تخصص سهل
والليرنينج كيرف بتاعه او المنحنى التعليمي بتاعه، يعني ممكن تتعلمه في وقت بسيط 2-3 تبقى اتعلمت الحقن المجهري. يهمني جدا اعرف راي حضرتك في الموضوع ده. لا طبعا يعني هو الحقن المجهري فيه ميزه وعيب في رايي. يعني الميزه ان هو يعني ما بيحصلش منه مشاكل كتيره، لان لو انا مثلا راحت لحد مش متخصص غالبا اوحش حاجه ممكن تحصل غالبا يعني تمام. طبعا في مشاكل كبيره ممكن تحصل، بس اوحش حاجه ممكن تحصل انا ما تحملش، وممكن تروح برضو لاشطر استاذ وما تحملش برضو، فبالتالي هنعمل حاجه الفشل فيها عالي تمام. فممكن يعني اوحش حاجه بقول لك تحصل ان هي تروح لحد صغير او مش مدرس في القصه دي وما تحملش وخلاص. بينما نفس الحاله دي لو راحت لحد لا عنده خبره اكتر، لا ممكن ايوه ربنا يكرمها لان هو هيكون ماشي معاها الخطوات مظبوطه. فهو طبعا الحقن المجهري فميزته ان المشاكل اللي بتحصل منه غالبا مش كبيره، في مشاكل كبيره بس غالبا ما بتكونش كبيره. عيب طبعا الفشل فيه عالي، فلازم تبقى عند حد متخصص تمام بحيث يقدر يحط حضرتك على الطريق المظبوط وما يضيعلكش وقتك ولا يضيع لك فلوسك في حاجات مش مستاهله. يعني الحقن المجهري لا طبعا هي حاجه بتحتاج learning curve زي اي حاجه في الدنيا تمام. وانا يعني اعتقد ان عايز يتعلم حقن مجهري لازم على الاقل يكون اشتغل سنه في مركز متخصص بحيث انه يكون ملم بكل حاجه تقدر يخليه يشتغل لوحده. يعني مثلا انا عن نفسي قبل ما اشتغل الحقن المجهري خالص اتعلمت الاول نساء ولاده كحاجه جنرال، يعني بنعمل ولادات وبنعمل قيصريات وبنعمل كل حاجه ليها دعوه بالنساء الولاده. وبعد ما خلصت ده اشتغلت لمده سنه في فرنسا ان احنا بنعمل سب سبيشاليتي، يعني قعدنا سنه ما بنعملش غير حقن مجهري. وبعد السنه دي رجعت ابتديت اشتغل حقن مجهري. المستوى اللي انا وصلت له النهارده بعد 15 20 سنه اعلى بكتير قوي من المستوى اللي انا كنت عليه ساعه ما رجعت من فرنسا، لان برضو الخبره بتتراكم طبيعي يعني زي اي حاجه تمام. ويبقى عندك رؤيه معينه ويبقى عندك طريقه معينه وتبقى عارف الناس اكتر وعارف المشاكل ممكن تيجي منين اكتر. فطبعا لا ليه ليرنينج كيرف، وساعات الناس بتحس ان هو سهل بس هو مش سهل قوي كده يعني. والله يا دكتور احمد هو انا وجهه نظري انه الليرنينج كيرف بتاع الحقن المجهري مش سريع ولا حاجه زي ما الناس بتقول، بالعكس. لان القضيه مش قضيه ان انا ادي المريضه تنشيط وبعدين اسحب لها بيضات وبعدين انقل لها جن. القضيه اكبر من كده بكتير واكثر تشعبا من كده بكتير. يعني في المجموعه اللي احنا بنسميهم النورمال ريسبوندرز او المجموعه اللي هي سنها صغير ومبيضها كويس ممكن تطلع بيضات كويسه، انا وجهه نظري ان دي يعني مش هي دي المقياس للدكتور المتخصص في الحقن المجهري. التشالنج او المهاره او الشطاره بتاع الدكتور الحقن المجهري بتبان في الفاريشنز بتاع الحالات، بتعمل مع الحالات ازاي. مفيش حاجه تفلت منك طبعا. بالظبط. ما ينفعش مثلا تعمل حقن مجهري للعيانه هي نورمال ريسبوندر وعندها مشكله في الانبوبه مثلا وتعدي عليك، تمام، عندها ورم ليفي ويعدي عليك، او عندها زي ده جوه الرحم، هتمشيها المشوار ده كله وتكلفها الفلوس وفي الاخر من غير اي فايده. تمام. في حاجات صغيره مش المفروض ان هي تفوت من اللي بيشتغل الحاجات دي. يعني انا برضو عايز اكد على كلام حضرتك واقول انه من الامانه ان انا اي تخصص طبي في تاثير على صحه الناس وحياتهم ان انا اخد فيه فتره محترمه على ايد حد اكبر مني وبعدين اشتغل شويه لوحدي تحت اشرافه بالظبط كده وبعدين اشتغل لوحدي. بالظبط. لكن قصه ان انا شايف ان هو تنشيط وبعدين ادخل المريضه في تكلفه كبيره جدا علشان خاطر مفيش خطوره عاليه زي ما حضرتك قلت. مفيش خطوره عاليه بس في تكلفه عاليه جدا، يعني في تكلفه عاليه طبعا. الحقن المجهري عارفين ان تكلفته عاليه جدا وفي اذى نفسي ومادي يعني. بالظبط. ونفسي يمكن اكتر من مادي كمان. تمام. طيب عاوزين نسال حضرتك شويه اسئله كده الناس بتسالها دايما. نسب نجاح الحقن المجهري عالميا ونسب نجاح الحقن المجهري في مصر ونسب نجاح الحقن المجهري في المركز المصري للاطفال الانابيب. بص هو الحمد لله يعني نسب نجاح الحقن المجهري في مصر نسب مقاربه جدا للنسب العالميه. تمام. طبعا هي الحقن المجهري بيتاثر اساسا بسن العيانه، يعني كل ما بنكبر في السن كل ما فرص الحمل بتقل، وبتقل جامد قوي بعد سن ال40 وشبه بتختفي بعد سن 43 سنه. فكل ما المريضه كانت صغيره في السن وكل ما مخزون المبيض بتاعها كان كويس والزوج كويس تجربتها علاج تبقى عاليه او ان يحصل حمل تبقى عاليه، يعني بتوصل تقريبا 45 ل 50% وتقل تدريجيا مع السن. والحمد لله احنا في المركز المصري للاطفال الانابيب دايما اوديت اللي احنا بنعمله، يعني لازم دايما بنشوف كل سنه احنا عملنا ايه ونتائجنا اخبارها ايه، علينا ولا وطينا، ده كله مهم. لازم الواحد ييفالويت اللي هو بيعمله. مشكله الحقن المجهري ان هو خطوات صغيره كتير قوي، لو قصرنا في اي خطوه فيهم هيبقى على طول ده ريفلكتد على المريضه يعني. تمام. والحمد لله احنا النسب بتاعتنا مقاربه جدا للنسب العالميه اللي هي بتنشر في كل الدوريات العلميه يعني. تمام. الحقيقه حضرتك ذكرت حاجه مهمه جدا انا لامسها بنفسي. انا النهارده بقالي تقريبا 12 سنه شغال في المركز المصري للاطفال الانابيب.
قصه انه في تيم في المركز مسؤول عن ان هو يتصل بالمريض وقت اختبار الحمل، يعرف اختبار الحمل ايجابي ولا سلبي، وبعدين يعرف الاختبار الرقمي طلع كام، ورحتي للدكتور بتاعك ولا لا، يجي في نص المشوار الحمل ماشي كويس ولا لا، يجي بعد الولاده الاخبار الجنين كويس ولا لا، دي الجنين كلها فيه طبعا مشكله ولا داتا لا. مهمه جدا في اللي احنا بنعمله. دي بصراحه حاجه من الحاجات اللي بتطمن الواحد جدا، ان الستاتستكس دي لما بتتعمل مثلا كل سنه وبعدين بتتعمل كل 3 سنين وبعدين كل 5 سنين، بتخلينا واقفين على ارض صلبه وعارفين بالظبط ايه الديفكتس اللي احنا ممكن كل شويه تساعدنا في تطوير شغلنا. بالظبط، لازم نعرف احنا فين، يعني بالزبط. احنا فين من الدنيا يعني. بالظبط. ما دي حاجه في محمد، دي فكره الناس اللي بيشتغل مثلا، لان حد بيعمل حقن مجهري مثلا 10 15 حاله في الشهر، غير اللي بيعمل حاله كل 3 شهور. بالظبط. فطبيعي لازم هيبقى في فرق يعني. وهي دي فكره السب سبيشاليتي عموما يعني. زي ما حضرتك احنا اتكلمنا دلوقتي على النساء والتوليد، احنا عندنا مثلا في تخصص جراحه العظام في ناس بتشتغل من مفصل الكتف بس، في ناس بتشتغل جراحه يد بس، عندهم يشتغل الاورام بس. الكلام ده ما كانش موجود زمان خالص. كانش موجود دكتور زمان العظام ده كان كاتب روماتيزم وكسور مش عارف وكل حاجه. حضرتك لما تروح عند دكتور عظم لازم تعرف الدكتور عظم عشان ايه بالظبط. وده اللي مش دكتور عظم كده وخلاص. مظبوط. يعني حتى في تخصص النساء والتوليد لو في مثلا مريضه عندها مشكله وجت تقول انا عاوزه دكتور نساء كويس، فالوعي دلوقتي بقى الناس تقول لها انت عايزاه علشان ايه؟ يعني هل انت مثلا في مشكله مثلا هتعملي استئصال ورم مثلا، ولا انت متاخره في الحمل، ولا انت حامل وعاوزه تطمني على البيبي، ولا انت. فدي برضو طبعا في سب سبيشاليتي بتاكد فكره السب سبيشاليتي، علشان التيم اللي موجود كله لما بيخدم على نقطه واحده فبيقدر يغطي هذه النقطه تماما يعني. طبعا. لا عارف دي زي اللي هو بتاع كله بيعمل كله ده، لا خلاص انتهى يعني. انتهى. مظبوط. طبعا. طيب في دول يا دكتور احمد بتنقل جنين واحد بس، وانا شفت دول بتعمل كده، القانون نفسه بيمنع ان هم ينقلوا اكتر من جنين. فايه راي حضرتك في الموضوع ده؟ بص، هي نقطه كويسه قوي انك اثرتها، لان في الاخر الهدف من الحقن المجهري ان المريضه تروح ببيبي يكون سليم، وعشان يكون سليم ده أأمن حاجه ان هي تحط جنين واحد. ليه؟ لان مشاكل التوأم والحمل المتعدد اللي هو زي 3 و4 بتبقى عاليه جدا. للناس الحامل في 3 و4 دول غالبا بيكملوش، يعني بيجوا في الشهر الخامس او السادس ينزلوا كلهم. احتمال المشاكل بيكون فيه، يعني لو مثلا قدام كل طفل لو ست حامل في واحد بس هينزل، النسبه بتتضاعف 6 مرات لو هي حامل في 2، وبتتضاعف 400 مره لو هي حامل في 3. وطبعا دي كلها ارقام 400 مره. يعني قدام كل واحده هتسقط وهي حامل في واحد، 6 هيسقطوا وهو حامل في توينز، و400 هيسقطوا وهو حامل في 3. فطبعا دي كلها ارقام كبيره جدا. بس طبعا نيجي برضو لنقطه مهمه قوي، الفلوس. تمام، ان احنا عشان نحط جنين واحد بتقلل اي فرص النجاح في المره، يعني نسبه النجاح تبقى تقريبا 10 15%. تمام. لو احنا حطينا 10 15% مع 10 15% مع 10 15% هنوصل في الاخر نسبه 45%. تمام، يعني ناخدها من الجزاء او ناخدهم على بعض. طبعا المشكله ان كل مره بنعملها بتكلف فلوس، وطبعا احنا بنشوف ناس كتير قوي في ضغط مادي. تمام. الظروف الاقتصاديه هنا مش زي الظروف الاقتصاديه في السويد مثلا، مش زي الدول اللي عندها قانون بيعمل كده. بالظبط كده. فعشان نحط جنين واحد طبعا يعني بنقلل اي فرص الحمل. فاحنا برضو لازم نكون متوازنين، يعني مش كل حاجه موجوده بره نقدر ناخدها زي ما هي. احنا لازم نأداب ده طالما احنا في حدود الجايد لاينز على الظروف بتاعتنا احنا وعلى ظروف المرضى بتوعنا احنا. يعني مش ممكن واحد مثلا تبقى ست صغيره يحصل لها 4 أجنة، لا ده برضو اكستريم يعني. انما لو ست صغيره ممكن نحط لها 2 أو 3 مقبول، ولا حامل في 3 نسحب فيهم واحد. بس طبعا عشان نحط واحد ونشتغل بفرص نجاح قليله قوي، لا ده في عبء نفسي. لان طبعا حضرتك عارف ان احنا في بلادنا برضو موضوع الحمل ده حاجه يعني ممكن تنتهي بالطلاق يعني. تمام. بره الناس مش كده، ولا المنتاليتي كده خالص. وبرضو في ناس اللي هتعمل مره ما عندهاش مقدره ان هي يعمل تاني وتالت. تمام، فبرضو لازم ناخد الحاجات دي كلها في الحسبان. فلازم الواحد يبقى ريزنبل، ناخد الحاجات من بره اللي تنفعنا، واللي ما ينفعناش هنضطر نسيبه. مظبوط. يعني بس هل هو مظبوط؟ هو المظبوط، بس احنا ما نقدرش نعمل كده. مظبوط. يعني احنا بنحاول نفصل الموضوع على ظروفنا والحاله الاقتصاديه والامور اللي تخص الاساس العلمي. يعني. بالظبط، الاساس العلمي يعني. تمام. يعني من غير ما نبعد على الاساس العلمي برضه. تمام. دكتور احمد، لو عندنا مريضه عملت حقن مجهري وما حصلش نصيب، وجايه لحضرتك في الزياره اللي بعدها على طول بعد اول زياره بعد عدم نجاح العمليه، بتقول حضرتك عايز تعمل تاني، ايه الوقت اللي المفروض تاخده ما بين التجربه الاولى والتجربه الثانيه سواء فريش او مجمد؟ بص، يعني احنا بننصح الناس ان هم على الاقل يفوتوا شهر يعني. تمام، ممكن نبتدي على طول الشهر الثاني او الثالث.
في ناس بيكون عندها ظروف سفر ولا كده ممكن تبتدي على طول بعد الفشل، ما فيهاش مشكله يعني. بس غالبا لو عينه مقيمه هنا مش مرتبط ان هي حضرتك عارف جايين عين من السودان ومن ليبيا فوقتهم ضيق قوي ممكن يبتدوا على طول. بينما الناس اللي هم قاعدين هنا مش عشان حاجه، عشان بس لما تريح شهرين 3 نفسيا بتهدى. تمام. لان برضو موضوع واحد يعمل ويفشل ويعمل ويفشل كل ده نفسيا مش سهل على العيان. طبعا محدش بيحب يفشل يعني. وطبعا كل ما بنستنى شويه هي تكون هديت ويكون زوجها هدي وقادره تاخد المحاوله تاني بيبقى افضل يعني. تمام جدا. بس طبيا لا ممكن نبتدي على طول يعني.